الو، مساء الخير، الو. الو، السلام عليكم سي خالد. وعليكم السلام. كي داير سيدي؟ بخير هانيه؟ الله يبارك فيك، الله يخطيك. بارك الله فيك السي خالد. مرحبا. الحمد لله ودي السي خالد، بارك الله فيك. اهلا وسهلا، تشرفوا بالاسم الكريم والمنطقه. الحبيب اكادير. الحبيب من اكادير، اهلا وسهلا حبيب. اكادير. اهلا وسهلا. اكادير، oui. انا كنوجه سميتو ديالي لهذاك الضيف اللي معك. شكرا لك سيدي. كما قالت ليه الاخت في الرساله، واش غادي يرضى هو لختو او لا الزوجة ديالو او لا بنتو في هذاك الدور هذا؟ الا كيرضى بهذاك الدور لاختو وزوجته وبنته، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اقتلوا من غيرة له. من لا غيرة له، اقتلوا من لا غيرة له. نقولوا كان نكرموا المرأة المغربية، حاشا ولله، واستعدوا لقدام الله تبارك وتعالى بهذاك الكلام اللي كيسمعوا ولادنا وكيسمعوها سميتو. ما يقولكش لا راه غير تمشي للسينما ولا سميتو داك الشيء. حنا في دولة اسلامية، واذا كنا مسلمين يشوف الكلام الفاحش اش قال عليه الله تبارك وتعالى، واش قال عليه سيد الخالق اللي غادي يشفع فينا ربي يوم القيامة صلى الله عليه وسلم. يهضر ما تقاطعني، الله يسمو دين تنسالي، الله يجزيك بخير. حيت حنا عندنا الغيرة على بلادنا، واللي عنده الغيرة على بلادو راه ما يديرش هذيك الفضيحة اللي داروا هذوك الناس. باش نهضروا في الواقع. وجوج المجرمين اللي بانوا في هذا العام، الزين اللي فيك يكفيك وسكي، هادو انا راه كنسميهم مجرمين. باش نجيو نهضروا في البلاد اللي هي دولة اسلامية، نقولوا راه كنكرموا المراة المغربية بالكلام النابي والكلام الفاحش والكلام لا علاقة له بالاسلام ولا بالديانات اخرى، باسم الحرية. راه ماشي حرية هذه، ما نسموش الحرية. الحرية راه كاينه الحمد لله، ولكن الحرية راه عندها الحد ديالها في الدين. باش نجيو حنا نديرو نقولوا هادشي اللي درنا راه زين، هادشي اللي سميتو، ماش ما عندنا المواضيع باش نناقشوا، ما عندنا مواضيع دينية، ما عندنا المواضيع اجتماعية، ما عندنا هادوك الناس اللي كيمارسوا ديك المهنة هادي، راه هادو راه ماشي ما بغاو يمارسوا ديك المهنة غير هكاك، هادوك اختاروا ديك المهنة باش يمارسوها حيت ما بغاوش يخدموا، ما بغاو يعروا على كتافهم، يمشيو لديور الناس يخدموا، يمشيو للشركات يخدموا، بغاو يجيبوا الفلوس باردة.